200,000، مو من مال بيت. شنو السالفة؟ وين على 60,000. هذا الحنش ب60,000 ويقول علي أليف ومال بيت. بيش الوحدة؟ وحدة ب1000 وربع. وهاي مال السيف بيش؟ هم ب1000 وربع اخوان. هاي هنا ام الحجية بسوق الغزل. 9 مخاليف ذني؟ الزوج على 90. بسم الله ما شاء الله، كلش حلوات. الزوج 90، الواحد ب45. هاي بيش اخذتها؟ بالعافية عليك. 400,000. هذا غزال الريم على 400,000. قد عمرها تقريبا؟ قال لك شهرين. ما شاء الله. هاي هنا المينا. بيش قال لك الوحدة عزيزي؟ 15. أليفة لو وحشية هاي؟ هو انت تربي. غرب عليك. الوحدة ب 15. طائر المينا الوحدة ب 15. غراب بسوق الغزل اليوم شفت. شوفوا الاخوان، هذا الغراب عن قرب بسوق الغزل. هذا ليش هذا؟ هذا اخوان فقط للعرض، فقط للعرض هذا الغراب. طبقة ب3، 2 ب5. هذا البيض مال طائر السمان.